سجل هدفا في مرماه بالخطأ فمات بسببه. كان أحد أفضل لاعبي منتخب بلاده. يرى البعض أن أسطورة كرة القدم البرازيلي بيليه مساهم بقدر ما في إراقة دمائه. صاحب إحدى أقصى الذكريات في تاريخ كرة القدم، قتل ب6 رصاصات في جريمة هزت عالم الرياضة آنذاك. المراهنات كانت سببا في قتله. إنه اللاعب الكولومبي أندريس إسكوبار. من أسوأ اللحظات التي يمكن أن تمر على لاعب كرة قدم أن يسجل هدفا عكسيا في مرمى فريقه، ويزداد الأمر سوءا إذا تسبب هذا الهدف بشكل أو بآخر في ضياع بطولة أو خروج مبكر. لكن بالتأكيد لا يمكن أن يصل الأمر إلى التفكير في أن حياة اللاعب يمكن أن تكون الثمن الذي يدفعه مقابل التسجيل في مرمى فريقه. لكن للأسف وقع هذا الحادث الأليم للمدافع أندريس إسكوبار، الذي كان جزءا من التشكيلة الذهبية للمنتخب الكولومبي في كأس العالم أمريكا عام 1994. تعرض إسكوبار للاعتداء والاغتيال في إحدى الحانات المحلية في بوغوتا بعد عودة البعثة الكولومبية إلى الوطن بعد الخروج المبكر والمحزن من الدور الأول للبطولة. ربما يرى البعض أن أسطورة كرة القدم البرازيلي بيليه مساهم بقدر ما في إراقة دماء المسكين إسكوبار. تسبب بيليه قبل بداية كأس العالم 94 في رفع سقف التوقعات من المنتخب الكولومبي بترشيحه للفوز بلقب المونديال، وهو الذي لم يصل يوما إلى نصف النهائي من قبل. القصة بدأت في صيف 1993 خلال تصفيات قارة أمريكا الجنوبية المؤهلة لنهائيات كأس العالم. المنتخب الكولومبي بقيادة فالديراما صاحب الشعر الطويل المجعد وقع في مجموعة تضم الأرجنتين بقيادة الفتى الذهبي مارادونا، وإن كان في آخر أيامه، وبيرو وباراغواي. وعكس المنتظر تصدر المنتخب الشهير بلقب القهوجية مجموعته برصيد 10 نقاط، لكن الأهم من الصدارة هي تلك المباراة التي جمعته مع منتخب الأرجنتين في عاصمتهم العنيدة بوينس آيرس، حيث تمكن فالديراما وزملاؤه من إذلال مارادونا ورفاقه وسحقوهم بخماسية نظيفة أمام جمهور لم يكن قادرا على مسح دموع الكبرياء المهدورة عن وجنتيه. هذا الفوز الخيالي الذي لم يتحقق من قبل ولم يتكرر بعد ذلك حتى الآن لفت انتباه المحللين للمنتخب الكولومبي، ثم جاءت تنبؤات بيليه التي لم تصدق يوما بالمناسبة لتجعل مهمة الكولومبيين في المونديال واضحة وبسيطة: العودة بالكأس. بالطبع لم يرد عشرات الآلاف في كولومبيا تفويت فرصة المكسب الكبير على أنفسهم، فانهالت المراهنات خصوصا من بارونات المخدرات الذين كانوا يتحكمون في ذلك البلد الأمريكي الجنوبي تقريبا، ورصدت أموال طائلة للمراهنة على فوز المنتخب الأصفر بمونديال أمريكا. ثم جاءت قرعة بطولة كأس العالم لتجعل الأمور أسوأ، حيث وقعت كولومبيا في المجموعة الأولى إلى جوار 3 منتخبات مغمورة: أمريكا ورومانيا وسويسرا، مما جعل تأهلها للدور الثاني يبدو مسألة وقت لا أكثر. ومع ذلك فإن الكرة لم تكن لصالح المنتخب الكولومبي في النهائيات بعدما كانوا يتوقعون النجاح في التصفيات، فقد خسروا مباراتهم الأولى أمام رومانيا ب3 أهداف مقابل هدف واحد، ووجدوا أنفسهم في موقف صعب أمام أمريكا في المباراة الثانية، فكان عليهم تحقيق الفوز للحفاظ على آمالهم في التأهل. وفي المباراة الثانية مع أمريكا التي أقيمت على أرضية ملعب روز بول بولاية كاليفورنيا الأمريكية، سجل إسكوبار هدفا بالخطأ في مرمى فريقه عند الدقيقة 35، وتسبب في هزيمة كولومبيا بتلك المباراة ب2 مقابل هدف وحيد، قبل أن يفوز الكولومبيون في مباراتهم الأخيرة أمام سويسرا ب2 نظيفين. وادعى المنتخب الكولومبي البطولة من الدور الأول، وعادت بعثة المنتخب إلى كولومبيا محملة بخيبة الخروج المبكر، ولكن لم يكن أحد يتوقع حدوث الكارثة الكبرى. وبينما كان إسكوبار الذي كان يبلغ من العمر 27 عاما جالسا في إحدى الحانات في 2 يوليو تموز من عام 1994 ليشرح للجماهير ما حدث في المونديال بعد أن رفض لاعبو المنتخب مواجهة الشعب،
خوفا من رد فعلهم اقتحم المكان 3 من رجال العصابات وأطلقوا النار على اللاعب ليلقى حتفه في الحال. شيع الشعب الكولومبي لاعبه الذي راح ضحية خطأ لم يكن مقصودا في مباراة لكرة القدم، كما شارك في تشييعه الرئيس الكولومبي سيزار غافاريا، بالإضافة إلى عدد من الشخصيات الرياضية والسياسية، قبل أن يتم القبض على الفاعلين الذين ثبت انتماؤهم إلى عصابة تابعة لبارون المخدرات الكولومبي الشهير بابلو إسكوبار. والأهم أن هدف إسكوبار العكسي دخل تاريخ كرة القدم من بابها الخلفي، باعتباره من أسوأ اللحظات التي تم تسجيلها في تاريخ الساحرة المستديرة الطويل والحافل بالأحداث. إذا كنت قد وصلت إلى هنا فلا تنسى أن تضغط لايك وتدعمني بمتابعة القناة للاستمرار في نشر القصص، والسلام عليكم.